هسه والله صدق كذب، هاي دقه غسان يكتب الاعداد مالتي يعني شنو؟ هسه تعال هذا شنو فهم من عنده؟ يتغاضم شنو يعني؟ لا يتغاضى لا هي يتعاظم، لا حول ولا قوة. بس هو شلون بالكلاسيكو يخبط هذول عينه، اي كلاسيكو تجيبه الريال يفوز، شي قنعه يجي يتفرج يم الكلاسيكو، شلون اقنعه؟ شلون؟ تعال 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 تعال، هاي ايش لابس؟ شنو انت مو قلت لي حلقة خاصة بالكلاسيكو؟ هذا رياضي، هذا رسمي، شلون رهامته؟ هسه انت شو عليك بالجوهر؟ اي والله صح، اهم شيء المظهر. عندي شغله وياك، اني سويت قعدة تخبل الكلاسيكو، الاعلام والشعارات وهذا الشيبس الزين والنرجيله مالتك اللي تحبها، بس تعال يمي نتفرج الكلاسيكو. بعدك وين وين؟ دائما انت تحضر المعسل قبل الحصان. يعني ولو يعني مستحيل اكو حصان راح يشرب معسل، وانا ما بدي اعصب لان محتاجك بهذا الموضوع، بس تجي تتفرج يمي ولا لا الكلاسيكو؟ زين اذا انت هيك متحمس لعد شو ما سويت بالفيس صورتك الشخصية مال هاله مدريد؟ مو خاف تزعل هاله سرحان، اسمها هلا مدريد. بغض البصر علاوي، انا هذا الكلاسيكو ما متشائم به. يعني شنو يعني؟ يعني متشائم من عندنا وما متفائل به؟ يعني هذا الكلاسيكو مختلف يا اخي. شنو بشرفك ميسي عنده تمزق بالرباط الحليبي، شنو انت تلبس مار بالباب شنو؟ راموس عنده خلع بعظم الترقية. زين هذا راح يصير عملية لو يزيدون راتبه، يعني ايش راح يصير؟ شنو والله مقاتل، راح يلعب على المخدرات، راح يشرب حشيش حتى يتحمل اللعب مثل ما متحملك. وبنزينه، مش اسمه؟ بنزينة تعرف قضيته، يعني متهم بقضيه افتزاز. المن افتز؟ افتز هذا اللاعب اللي وياه، شو اسمه؟ بالبينة. شنو ايش بيك؟ يعني بالبينة وبين نفسه، يعني استحى من هذا. كرفان هم بعده مصاب، يمكن هم راح يلعبون دانيلو. انت قصدك كرفخال. زين انت ما دام هيك تحلل يعني على حظ الاسود، فشنو رؤيتك ايش راح يسوي بنيتيز باللعبة؟ ها انا اقول لك، بنيتيز راح يلعب بطريقة انفلاذيه. ها يعني انت قصدك هي انفلاقيه وفولاذيه بنفس الوقت. راح يدافع، راح يلعب دفاع ولد منطقة، اي ما يجيب احد غريب بيناتهم هم يعني. زين وشو يعتمد على الكنتور اثاث. هاي بيا مزاد انكتبت الخطة بالضبط. ها انت شو معرفك بالمصطلحات؟ هجمة مرتدة، هجمة مرتدة. خذني على قد عقلي، ما افتهم. بس اذا صعدوا الريال ايش راح يصير عندهم؟ ما راح يصير عندهم عمق زجاجة. ما راح يصير عندهم شنو؟ عمق زجاجة. يعني قصدك ما يصير عندهم عمق دفاعي فراح يقعدون بعمق الزجاجة. ما بالضبط هذا الحكي مالتك؟ ها يعني مو بس انا هيك احلل، هاي حتى شو اسمه منو؟ نواف السنباطي هم هيك هذا محلل لو ملحن بالضبط يعني. اما بالنسبة للويس امريكي ايش راح يلعب؟ هو فعلا وارد امريكي، راح يلعب مساحات وتيكي تاكا ولمسه وهاك. لمسه وشنو؟ لمسه وهاك. بديت اختلف يعني ويفوت عليهم. بس طبعا اكبر غبي لويس امريكي طبعا. ايه لك عنده لاعبين يخبلون علاوي، عنده لاعبين يموتون. يلعبون بفريق برشلونة بيه، كلهم متخرجين من مدرسه لامانسينا. هذا يدربهم ماجد المهندس. منو هذا؟ ليش ما يلعبهم؟ منو ما تشتغل المدرسة؟ لامانسينا، هاي المدرسة مال برشلونة تخرجوا منها ميسي وانيستا، صوروها بالاردن اتذكر. ايه زين. ايه فتوقعاتي هي محسومة ما تقبل غلط. لو ريال تفوز زين، زين لو برشلونة تفوز زين، لو اكو احتمال يتعادلون. مستحيل هذا، بس حكيك لو نواف السنباطي همينه قال هيك. لا هاي توقعاتي، هاي خاصة بي. زين هي اللعبة وين راح تصير بالضبط؟ بالبرنابيو؟ برنابيو، بيو. ايه؟ بكسر الفاء. اسم علم ايش بيه؟ بكسر شنو؟ الفاء. ولك البرنابيو ما بيه فاء، والسانتياغو ما بيه فاء، ومدريد اصلا ما بيها فاء، والليغا اصلا ما بيها فاء، وما راح اتفرجها كل لعبه، راح اتفرجها بقهوه مال برشلونة، وراح اهوس ويكتلوني عسى ما نخسر 5، بس اخلص من عندك. شوف العداني ليش ما صحح اخطاء املائيه بالفيس يزعلون.